السلام عليكم. اللي معاه أطفال بتكح فجأة كده تجي لهم كحة وصدرهم بيبقى ناشف عليهم، يسمع الوصفة دي. وصفة مجربة وبسيطة ورخيصة خالص، مش هتكلفك أي حاجة أو مش هتكلفك يا ستي أي حاجة. اسمعوها ومش عاوز غير دعواتكم بس. هتجيبي طاسة وتجيبي فيها معلقة زيت صغيرة، يا زيت عادي اللي في البيت اللي موجود يا زيت زيتون، وحطيناها في طاسة ودفناها. بقى كده هنجيبوا عليها معلقة عسل نحل ونحطوها عليه، يا عسل نحل يا العسل التاني الأحمر اللي بنقولوا عليه بتاع قصب السكر، ده موجود ينفع أو ده موجود ينفع. وبعد كده هنجيب عليها ليمونة أو نص ليمونة ونعصرها عليه ونخلطهم في بعضهم ونديها للطفل. الكحة ده تختفي على طول. وصفة سهلة وبسيطة، انشرها وابعتها لغيرك يمكن تبقى سبب في الخير. شوية زيت يا زيتون يا عادي اللي موجود في البيت، تدفيها على النار في طاسة، تدفوها على النار ومعلقة زيت ونص ليمونة وتخلطوهم مع بعض لغاية ما يهدوا وتدوهم للطفل. الكحة دي اللي انت شايفها شغال يكح معاك بالليل والزناقد بالليل، ما فيش دكتور ما فيش انك انت تقدر توديه، دي هتهدي الكحة والكحة هتختفي على طول. تنفع للكبار وتنفع للصغار، والكبير برضه اللي ما عندوش سكر ويقدر يتقبل العسل الطبيعي يعمل برضه زي كده، والكحة ان شاء الله هتهدى معاه على طول. تحياتنا لكم، لا تنسوا الصلاة على محمد.